نعطيو الاشكال اللي باغي نشتغلوا بها. حنا مفتوحين، عندنا شي حاجه نهائيه. الان كنبلوروا معكم حيت بطبيعه الحال كل حزب كيجي عنده افكار ديالو، عنده توجهات، عنده بعض الامور ديالو. كذلك كرئيس عندي افكار ديالي، عندي تجربه ديالي، عندي كذا. ولكن حتى واحد يمكن يلزم شي واحد في شي حاجه الا بعد ما نجلسوا للطاوله كنعتبروها لقاء. كاين يكون الاول، يكون الثاني، الثالث. انا ما عرفتش انه هذا طبيعه التفاعل ديالكم هو اللي غادي يقدر يعطينا الى اي حد يمكن نمشيو. ولكن حنا في الخلاصه هذا الشيء هذا كله ما كرهناش في المرحله ديالنا كنناقشوه داخل مع بعضنا، خاصه السي رجاء مع الاخت فاتحه كمكلفه بهذا الملف. كنحاولوا مع السي الاميري اللي كنستدعيه كله. حنا ما كرهناش نوصلوا لواحد السقف. شنو هو السقف اللي ما كرهناش نوصلوا؟ هو ان هذا الملف هذا نحيدوه علينا كجماعه ونعطيوه لكم كمجتمع مدني. بمعنى هذه البنايات اللي عندنا ديال الثقافيه ولا الرياضيه ولا كذا نعطيوها للمجتمع المدني. اللي في الرياضه يديروا، وراه حنا تكلمنا. سمحوا لي انا دابا مشيت عشت في واتزاب واحد 9 سنين ماشي نقول ديروا نعملوا يتخلطوا. قلت انه بالنسبه للاخوان بحال مع عزيز الصمادي قلنا راه جدنا، وانا استقبلت المندوب ديال الشيب والرياضه واتفقنا على هذا الاساس هذا اننا نعملوا يوم دراسي خاص بالرياضه ويجيو جميع الانواع ديال الرياضات. لانه كاين اللي ما كنعرفوش كاع. كنا ظننا غير داكشي بالكاراتي، مره كيجي يقول لك لا بيكو يبان ما نعرفش النوع بالعاد الاسماء، لانه كل وحده كتشعب على حسب الحركات ديالها وعلى حسب كذا. وبالتالي هذا الشيء فعلا فيه واحد الديناميه كبيره للمجال الرياضي. بالتالي خصنا نجلسوا. كاين ملاعب والان كاين انتقادات، من يدبر من يسير من كذا. هادشي ما يمكنش يفصل فيه شي طرف من الاطراف الا انه يكون نقاش مجتمعي مع المؤسسات الرسميه بطبيعه الحال، جماعه، الوزارات المنتدبه، السلطات العموميه، المؤسسات المتخصصه في هذا المجال هذا. وبالتالي نجلسوا جميعا. احنا الان معتزين بالدور ديال الجامعه عندنا في مدينه طنجه. الى لاحظتوا عملنا اتفاقيه الشراكه السنه الماضيه مع جامعه عبد الملك السعدي، وهذه السنه في الدوره 14 فبراير عندنا دوره استثنائيه واللي باغيين نوقعوا الشراكه كذلك مع اليونسيجي ومع كليه العلوم. ونعتقد على ان الدور الجامعي هو مهم جدا في المواكبه والتطبيق. للاسف كنقولوا كيف اننا عندنا جامعه في المدينه والجامعه كتستعمل في الشرق، سياسيين في الغرب، المجتمع المدني. ما يمكنش. هذه جهود مشتركه خصنا نجلسوا كاملين. الا جلسنا وذكرنا غنوحدوا على الاقل غنقولوا في ديك الايام الدراسيه الخلاصات ها باش خرجنا بها. طبق كل واحد يتحمل مسؤوليته. ولكن كخلاصات كتوجهات حنا مفتوحين على هذه الخلاصات والتوجهات. وما كرهناش ان المجتمع المدني هو يجيب الافكار، هو اللي يصيغها في الاخير، هو اللي ينجز من التنزيل. كيبقى حنا دورنا المراقبه. لان كانت واحد المؤسسه ماشي على الاطلاق. هذه كتلك المؤسسه خصك تعمل لها الصيانه، تبقى بحال اللي تسلمتيها النهار الاول بجميع المواصفات ديالها. داك الدعم يمشي بلاصتو لانه ماليه عموميه. فعلا الانسان كيخصو يصرفها في الاماكن ديالو وتكون محاسبه واللقاءات السنويه كيف مجالس الجهويه. المؤسسات بحال اللي كنتحاسب انا كرئيس جماعه كيتحاسب كرئيس جمعيه كمسؤول حزبي. انتم كتشوفوا المغرب الحمد لله تيتفعل. انتم كتقراو الان في الوسائل ديال التواصل اللي ولات الان متاحه يوميا. مابقاش ديك الصعوبات اللي تمشي تخرج على برا في الجريده ولا حتى تمشي للتلفاز. هذه انت جالس في دارك ولا في اي لحظه انت عارف العالم شنو كيوقع فيه. ولهذا قلت انه لان انتم كتتابعوا كتلاحظوا. انا دابا غير البارح وقعت داك المراقبين ديال انا مشى المجلس الاعلى للحسابات وقال لك ديك لا ليست بالمراقبين راه ما جبتيهاش شي موقع. عطيتينا العدد عندك في مغوغه ترشحتي وصرفتي واحد 1,200,000 فرنك ولكن ما توقعات ديال خصها تعطيها لي ديك لا ليست. ايوا عاودنا ديك صيفط لهم ديك الوثائق وكذا. فاذا هذه هي مهمه جدا. لانه لو بدينا نتحاسبوا على 1,200,000 فرنك في الحبله واش تصرفوا ولا ما تصرفش ديك المراقب واش مشى ولا ما مشاش، هذا هو الحكم الجيد. كنعتقد ان هذه فرصه ان شاء الله باش تزيدوا انتم تناقشوا تحاولوا توصلوا معنا. حنا كنقول لكم الحدود ما كايناش نمشيو بعيد والسقف ما كرهناش ان المجتمع المدني هو يدبر هذه المؤسسات بنفسه. حنا نوضعوا هذه المؤسسات هذه الامكانات وانتم تقسموها وتحملوا المسؤوليه ديالكم فيما بيناتكم. نسال الله. ولا هادشي ماشي قلتو غير معكم، راه في الندوه اللي عملتها وزاره العدل هذه واحد الشرايط ديال القضاء الاداري وطلعت انا كرئيس جماعه مستدعى وكانت وزاره التجهيز حتى المداخله ديالها وزاره التربيه الوطنيه وزاره الصحه كل واحد عنده نوعيه المشاكل. وطرحت انا المشكل ديال المعاناه ديال الحجوزات والوضعيه الماليه ديال الجماعه. في الاول قلت لهم انا الجماعه عندي كنفهمها بانها هي الجماعه
بالمنطق القديم المفهوم القديم كنجمع من عندكم داك الشيء الضرائب وكنحاول نكبر لكم. واش كنعمل ما كنعدل الضرائب القدا والماء وداك الضوء والماء ملي كتغرسوا داك الضرائب ديالكم هي اللي كنناقش دابا مع المهنيه. هادشي ديال القرار الجماعي راه عندنا نهار الجمعه لقاء في الغرفه انا ضروري كيخصني تلاحظ ديك الشيء ما مسلكنيش كل كنتي كديري درهم زيد عطيني 2 دراهم باش نعدل لك الطريق والضوء والماء الا غندير فايده. وهادشي كله مطروح طبله ما عندنا فيها كيكون المشكل اللي كيكون الغموض شي حاجه مخبعه ولا شي حاجه باغي تعملها. وبالتالي هذا الدور ديال المجتمع المدني كيكون بطبيعه الحال مادام كيأدي ضرائب كيخصو يكون راقي. نسال الله سبحانه وتعالى يبارك لنا في هذا اللقاء. انا كنعتذر ما نقدرش نتبع معكم هذا كان عندنا لقاء اخر الان على الذكرى ديال بطوطه. نسال الله سبحانه وتعالى يبارك لكم في هذا اللقاء ويوفقكم ونتمنى لكم النجاح وشكرا لكم.